السلام عليكم، كيفكم يا جماعة؟ بهذا المقطع راح نحكي عن لعبة الرعب الجديدة سايلنت هيل اف، واللي صراحة كانت تجربة مختلفة تماما عن باقي أجزاء السلسلة. اللعبة فيها قصة نفسية عميقة وغريبة، وبتاخذنا لليابان وتحديدا لفترة الستينات، وبتحكي عن شخصية محورية اسمها هيناكو شيميزو، بنت بتعيش تحت ضغط نفسي واجتماعي من كل الناس اللي حواليها، أهلها والمجتمع وحتى نفسها. اللعبة هاي مش بس رعب، فيها كثير رموز وأحداث مش مفهومة من أول مرة، عشان هيك لازم تلعبها أكثر من مرة عشان تبلش تفهم شو اللي صار فعليا، لأنه كل فرع بالقصة بيفتح لك زاوية جديدة من الأحداث. أجواء اللعبة مريبة وفيها عناصر بتذكرك بألعاب زي بي تي وفي ساج، بس بطابع ياباني خاص فيها. الغموض فيها مش تقليدي، وكل ما تقدمت بتكتشف أسرار بتزيد أسئلتك. الملفت هون إنه الضباب اللي متعودين عليه بسلسلة سايلنت هيل مش مرتبط بس بالبلدة الأصلية بقدر ما هو موجود جوا النفس. بهذا المقطع راح نفصل القصة خطوة بخطوة، ونحكي شو اللي صار مع هيناكو، ونفهم كيف الكاتب ريوكيشي 07 ربط الأحداث ببعض بهالطريقة المعقدة. ولا تنسى اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس إذا حابب تشوف شروحات أكثر لقصص الألعاب. ويلا نبدأ. سايلنت هيل اف بتحكي عن بنت اسمها هيناكو شيميزو، عايشة بعالم ضبابي بيمثل كل مخاوفها، خصوصا خوفها من انها تكون امرأة زي ما بدهم مش زي ما بدها هي. يعني المجتمع حواليها راسم لها طريق لازم تمشي عليه، وهي عارفة انه اي بنت بتطلع برا هالخط راح يصير الكل ضدها. هيناكو كانت منبوذة في مجتمعها لانها بنت بتحكي مع شباب، مجتمعها شافها غلط وصارت الكلمة تلحقها، وصارت هي بنفسها مش عارفة شو بدها تعمل، لا مع أهلها ولا مع صاحباتها ولا حتى مع حالها. وعشان هيك رحلتها بعالم الضباب مش بس رعب نفسي، هي انعكاس لحالتها الداخلية. كل خطوة كانت بتمشيها هناك كانت عبارة عن صراع بين اللي هي حابة تكونه واللي بدهم إياه الناس منها. وهناك جواتها كان في شخصيتين، واحدة بتحاول تلاقي مكانها والثانية مستسلمة للي حواليها. وسط كل هالفوضى النفسية كان موضوع الزواج كأنه المحطة النهائية المفروضة على هيناكو، مش لأنها جاهزة أو حتى مقتنعة، بس لأنه هيك لازم يصير. الناس حواليها شايفين الزواج كحل وطريق لازم تمشي فيه، بس هيناكو كانت واقفة على مفترق حاد، يا تمشي على الخط اللي رسموه إلها أو تكسر القواعد وتدور على نفسها الحقيقية. الضباب بعالم اللعبة مش مجرد جو مرعب، هو تمثيل دقيق لحالتها النفسية. بنت تايهة مش مستقرة بتحاول تفهم حالها وشو بدها فعلا، وإحنا كلاعبين بنمشي معها خطوة بخطوة ورا قناع الثعلب باتجاه الزفاف اللي أصلا مش متأكدة إنها بدها توصله. هيناكو كانت رافضة تتحول لنسخة مكررة من أمها أو أختها جونكو، وما بدها تكون الزوجة المثالية اللي بتتبع الأوامر وتلغي حالها عشان ترضي الكل إلا نفسها. لما ندخل على رمزية اللعبة احنا بنحكي عن رحلة هيناكو شيميزو، بنت مراهقة بتعيش في بلدة يابانية اسمها إيبيسوغاوكا. القصة بتركز على التغييرات اللي بتصير بحياتها والضغوط اللي بتمر فيها واللي بتدفعها للنضوج الإجباري. من أول اللعبة بنشوف أماكن مختلفة بتمثل مراحل حياتها. الحقول بتمثل الطفولة، أيام كانت حياتها بسيطة وهادية. المدرسة ترمز لفترة المراهقة اللي فيها بتكون تايهة ومضغوطة ومنعزلة عن باقي الناس. أما البيت وهو المكان اللي بتبدأ فيه المشاكل الكبيرة، علاقتها مع عائلتها مش مستقرة، بالإضافة مع شخص اسمه شو أي واي وهو صديقها من الطفولة. رغم أنهم كانوا يعتبروا بعض شركاء، العلاقة بينهم صار فيها فجوة واضحة، وهذا الشيء أثر على نفسيتها وتصرفاتها خلال القصة. بس خلينا نوضح نقطة مهمة، هيناكو ما كانت مراهقة بأحداث اللعبة، لأنه في مشهد بعد شارت النهاية الافتراضية ببين إنها بعمر العشرين. يعني كل اللي شفناه بعالم الضباب هو شريط ذكريات، رحلة جوا عقلها مليانة ندم وتردد وأسئلة مش محلولة عن الزواج والمستقبل، وعن إذا فعلا هي بدها هالإشي ولا بس ماشي فيه لأنها مجبورة. اللعبة كمان استخدمت رمز الطيور زي ما بنشوف كثير بالإعلام الياباني سواء بالأغاني أو الأنمي كرمز للحرية. حرية هيناكو كانت مقيدة طول اللعبة، مش بس بخوفها لكن بكل التوقعات والاختيارات اللي انفرضت عليها. وفي شيء كان يمنع هيناكو تتحرر وتكون على طبيعتها، ومع الوقت صارت شيء ثاني تماما، صورة مصنوعة ومتقنة بس مش حقيقية تحولت لثعلب. وهذا التحول مش صدفة، لأنه الثعلب في الثقافة اليابانية رمز الذكاء والخداع، بس كمان صراع داخلي وتلاعب بالذات. وهون بيجي السؤال الحقيقي، هل راح تقص أجنحتها وتعيش حسب ما بدهم، ولا راح تطير وتكون نفسها حتى لو كان الثمن كبير؟
القصة بتبدأ من علاقة هيناكو بالعالم الثاني، واللي صارت بسبب الكبسولات الحمراء والبيضاء اللي أخذتها من شو. هالكبسولات في الأصل كانت تخفف صداع التوتر، بس إلها تأثيرات جانبية أكبر من هيك بكثير. شو كان يتعمد يعطي هيناكو هالحبوب عشان تساعدها تحكي مع حالها جوا عقلها وتفكر منيح إذا كانت فعلا بدها تتزوج ولا لا. خلينا نوضح شغلة مهمة، شو وهيناكو كانوا أصدقاء من أيام الطفولة، بس لما صاروا في مرحلة البلوغ الأمور تعقدت وصارت المشاعر أغلبها مش واضحة. وأصلا الثقافة اليابانية عندها فكرة سلبية عن صداقات الولد والبنت، وفعليا هاي الفطرة السليمة، وهيناكو كان الكل يشوفها كأنها ولد، وهذا الشيء خلاها منبوذة أكثر. أما بخصوص صديقتها رينكو، كانت زعلانة كثير من علاقة شو وهيناكو، وبسبب الغيرة والضغط اللي سببوا هذا الشيء خلاها تتصرف بطريقة مختلفة وصار عندها صراع داخلي. طبعا هيناكو، شو، رينكو وساكوكو كانوا دائما مع بعض، لكنهم مع الوقت انفصلوا بسبب التوتر اللي كان بينهم، وهذا الحكي عمل لكل واحد فيهم مشاعر مكبوتة تحولت لقلق وجنون وشك وغيره. هيناكو كانت بتحترم أختها الكبيرة من قلبها، بس لما تزوجت جونكو حست إنها تخلت عنها وخانتها، وهالمشاعر رجعت تطلع عند أصحاب هيناكو، وخاصة ساكوكو اللي حست إنها انتركت لحالها وحيدة. طبعا الحبوب اللي أخذتها هيناكو عملت فيها شيء غريب وخلتها تنقسم لقسمين، قسم كان ظاهر عليها والقسم الثاني جوا عقلها، وصارت بين العالم العادي والضباب المليان كوابيس. الأحلام والواقع اختلطوا، وقلقها من الزواج ومشاعرها المتضاربة اتجاه شو صاروا يتجسدوا بنبع لونه قرمزي. وطبعا الشخصيات المختلفة من هيناكو صاروا مقتنعين انه لازم واحد منهم يموت عشان الثاني يقدر يتحرر. خلينا نحكي شوي عن عائلة شيميزو. العائلة هاي كانت معروفة انها ملعونة، حرفيا دائما في مآسي وقرارات مفروضة وحياة كلها قمع وتحكم. في قلب هالعائلة بنلاقي الأختين جونكو وهيناكو، وكل واحدة منهن كانت ضحية زواج مدبر، والسبب على الأغلب كان عشان أبوهم يسدد ديونه من خلال تزويجهم لعائلات معها مصاري. يعني لا الرغبة ولا الحب كانوا موجودين، وزواجهم كان عبارة عن صفقة مش خيار. وأبوهم كان شخصية متسلطة بامتياز، ما بيقبل إنهم يرفضوا له طلب أو يناقشوه، وأي واحدة من البنات تحاول تعترض كان يواجهها بالعنف. وبالنسبة لأمهم، رغم إنها كانت زوجة مثالية حسب العادات، بس للأسف ما كانت السند اللي هيناكو كانت محتاجيته، بالعكس صارت جزء من النظام اللي كان ضاغط على بنتها. وبهيك صاروا بنات عائلة شيميزو كأنهم قرابين، بيقدموا حالهم فداء لأبوهم عشان يحافظوا على اسم العائلة وسمعتها، وما كان حدا شايفهم كأشخاص إلهم مشاعر ورغبات، كانوا عبارة عن أدوات لخدمة العائلة وبس. لكن مع تقدم اللعبة، العالم الآخر ما بيخلي هيناكو تكمل بهالطريقة، بالعكس بيجبرها إنها تتغير بأفكارها وحالتها النفسية وحتى على مستوى وجودها كله. وعشان تتحرر فعليا لازم تواجه ماضيها وتقطع كل الروابط اللي كانت خانقيتها. وفي العالم الموازي هاي المواجهة كانت بشكل حرفي، بتصير مجبورة إنها تقتل بشكل رمزي وأحيانا فعلي من عائلتها وأصدقائها عشان تتحرر من كل دور اجتماعي الناس حاولوا يفرضوه عليها، وعشان تبدأ حياة جديدة مع ذاتها الحقيقية. طيب خلينا نحكي عن واحد من أغرب الشخصيات باللعبة، فوكس ماسك أو قناع الثعلب. طبعا هو كوتويوكي تسونيكي، خطيب هيناكو واللي المفروض يكون زوجها المستقبلي. كوتويوكي كان المفروض يورث اسم عيلته تسونيكي، وهي عيلة كبيرة وواضح إنهم عندهم سلطة ونفوذ. أمه كانت صارمة كثير وتزوجت واحد من نفس العيلة عشان تحافظ على الدم والاسم. بس اللي صار مع كوتويوكي غريب جدا، وهو عمره 9 سنوات هجم عليه ثعلب، ومن بعدها دخل بغيبوبة، ولما صحي ما كان نفس الشخص وكأنه شيء ثاني استولى عليه. وهون بنفهم إنه روح الثعلب أو الكيتسوني سيطرت على كوتويوكي وربطته بالعالم الآخر. الكيتسوني بحسب الأساطير اليابانية مخلوق سماوي بيقدر يتلبس الناس ويتحكم فيهم، وبالتالي صار هدفه إنه يخلي هيناكو تصير زوجته سواء كانت موافقة أو لا. بس بالمقابل في العالم الواقعي في احتمال كبير إنه كوتويوكي نفسه يكون تعرض لغسيل دماغ وهو صغير، يعني ممكن أصلا ما كان يحب هيناكو عن قناعة، بس الكل حواليه برمجوه على الفكرة وخلوه يصدق إنه هذا هو قدره. طبعا كوتويوكي شخص طيب ومش شرير، بس عنده جانب مخفي ورا قناع الثعلب، وهذا اللي خلى هيناكو تشك بكل إشي حواليها، حتى في مشاعرها. هل هي فعلا بتحبه ولا بس مرتاحة إله عشان شايفيته كطوق نجاة لحياتها المدمرة؟ في وسط هالارتباك تظهر الدمية كرمز أو حتى كأداة بتعيد خلق الأوراق،
لكن الحقيقة المؤلمة إنه هيناكو وكوتويوكو ما كانوا أحرار، هم ضحايا لتوقعات عائلاتهم وانولدوا في أدوار ما اختاروها. الدمية مش شخصية خارجية بتشوفها هيناكو، بالعكس هي رمز داخلي، وهي الصوت اللي دائما بيهمس في أذانها. الدمية كانت رمز لخوف هيناكو من أقرب الناس إلها، الناس اللي المفروض توثق فيهم زي شو وكوتويوكي. مع الوقت بصير خوفها من كوتويوكي يكبر، خصوصا لأنه مرتبط بروح الثعلب الغامضة. وهون هيناكو بتبدأ تسأل نفسها، هل ممكن الرجال الطيبين والحنونين يتحولوا زي أبوها اللي كان رمز العنف والقهر في حياتها؟ رمزية الدمية هون بتمثل صوت التحذير جواتها، بتذكرها إن الأمور مش دائما راح تمشي زي ما بدها، وإنه هالطريق اللي ماشي فيه ممكن يوديها للفشل والخذلان. وطبعا التحليلات بتقول إن الدمية هي تمثيل لصراع هيناكو الداخلي، الصراع بين إنها تخضع لتوقعات العيلة والمجتمع أو تكسر هالقيد وتبحث عن ذاتها الحقيقية. الدمية كمان بتعبر عن الشكوك اللي بتعطل تقدمها، بتوقفها وبتخليها تتردد وما تأخذ القرارات اللي لازم تأخذها. وبالنهاية الدمية مش بس فكرة سلبية أو خوف، هي جزء من الرحلة النفسية الصعبة لهيناكو والتحدي الكبير اللي لازم تواجهه عشان تتغلب على مخاوفها وتصير قوية مهما كانت الظروف. لعبة سايلنت هيل أف فيها عدة نهايات، وكل نهاية منهم بتعكس مسار مختلف في قصة هيناكو، صراعها الداخلي مع الماضي والمجتمع والهوية. الأحداث بتوصل لنقطة مختلفة حسب اختيارات هيناكو، وكل نهاية بتحكي قصة خاصة عن مشاعرها وقراراتها. الآن رح نغوص مع بعض بكل نهاية ونفهم شو بتمثل وكيف بتأثر على القصة. هاي أول نهاية بشوفها اللاعب لما يلعب اللعبة بدون قرارات رئيسية. القصة بتكمل لما هيناكو بتشهد مقتل والديها على إيد نسخة ثانية منها. بعد هيك بتدخل قاعة عبادة مظلمة، وهناك بتتفاجأ بأختها جونكو واقفة ومصدومة إنها بعدها عايشة. هيناكو بتكون مرتبكة وبتسأل جونكو، ليش واقفة معهم وانتي مش عارفة أنا بشو بشعر؟ هون جونكو بتشوف هيناكو وهي بتأخذ الكبسولات الحمراء، وسألتها من متى بتأخذي هاي الأشياء. هيناكو حكت لها إنها بتخليها أهدى. لما جونكو حاولت تأخذ منها علبة الدواء، هيناكو دفشتها عنها، وفجأة جونكو بتتجمد بمكانها. بعد هيك هيناكو بتحطم المذبح والقرابين اللي عليه، بس تخلص بتظهر هيناكو المقنعة لابسة زي الشيروموكو، وهو لباس الزفاف الياباني. هيناكو بتكون زعلانة منها لأنها قتلت أصدقائها وأهلها، ولما يصير قتال عنيف بينهم هيناكو بتنتصر. بعد هيك الوحوش بتظهر وبتجبرها تهرب من القاعة، وهي بتتنقل بين المدينة والمعبد. بتسمع أصوات مألوفة، صوت والدها وصوت شخص لابس قناع ثعلب وأصوات أصحابها. ولما توصل لبوابة الخروج بتسمع صفارات إنذار، وبتظهر شيروموكو من جديد. وهناك بيطلع صوت من جهاز لاسلكي لشرطي بيحكي عن عدد كبير من القتلى، وعن مشتبه فيها لابسة فستان زفاف وحامل سكين، وكان في علبة كبسولات حمراء بمكان الجريمة. وهون بنفهم الحقيقة بأنه الزفاف صار فعلا، بس عقل هيناكو رفضه وانفجرت نفسيا وقتلت الكل بحفل زفافها. اللعبة بتنتهي بس الحقيقة لسه مش كاملة، وكل ما تعيد التجربة رح تكتشف طبقات أعمق وأعقد من قصة هيناكو. هاي النهاية هيناكو بتكون واقفة على باب زواجها، بس مش مرتاحة ولا مقتنعة. وقتها بتقرر تهرب مع صديقها شو اللي بيكون واقف جنبها وبده يساعدها، وهم بيحاولوا يهربوا. بظهر كوتويوكي الشاب اللي كانت راح تتزوجه، بس مش بشكله الطبيعي، لأنه بتحول لوحش ثعلب ضخم عنده 9 ذيول، لأنه كان في روح سيطرت عليه وهو طفل. هالثعلب مش بس شكله مخيف، لأنه فعليا هو القوة اللي كانت تتحكم بهيناكو طول حياتها من تحت لتحت. النية الحقيقية من وجود هالثعلب كانت إنه يبعد هيناكو عن حريتها ويخليها تابعة وتظل تمشي على الخط اللي رسمته إلها العيلة والمجتمع. بس هيناكو بهالنهاية بتوقف وقفة قوية، بتواجهه وبتغلبه، وبهيك بتكسر القيد اللي كان ماسكها من جوا طول الوقت. والمفاجأة إنه الثعلب نفسه بعد ما تغلبه بيستوعب إنه فشل وبيخليها تروح بإرادته. بهاللحظة شو بنظر على كوتويوكي نظرة فيها ذكريات الطفولة لما كانوا يلعبوا سوا ألعاب مثل حروب الفضاء. هون شو بشوف إنه كوتويوكي مش وحش، وإنه بس إنسان ضعيف انلعب بعقله وانحط بمكان أكبر من قدره. وهناك وشو بيكملوا طريقهم بعالم الضباب. بس السؤال اللي بيطرح نفسه، هل فعلا هناك تحررت من ماضيها ولا كل اللي صار كان مجرد هروب؟ هاي النهاية من أغرب وأثقل النهايات بالقصة،
بنشوف فيها هيناكو وهي بتسلم حالها للواقع وبتوافق تتزوج من كوتويوكي. أول ما تدخل القاعة بتفقد أعصابها وبتحاول تسترجع شخصيتها القديمة، فبتخرب كل إشي قدامها، وبعدين بتواجه نسخة مشوهة من حالها. بعد ما يخلص القتال بيناتهم، كوتويوكي بطرد الكيان اللي كان مستحوذ عليها من زمان وبحكي لها إنها هسه بأمان. بعد هيك بدخل عليهم شو وهو بإيده مضرب خشب وبضرب كوتويوكي وبوقعه على الأرض، وكان ناوي يقتله عشان يمنع الزواج بأي طريقة. بس هيناكو قررت تحمي كوتويوكي وغطت عليه بجسمها، وقالت لشو إنها ما بتقدر تظل معه ولازم تتزوج كوتويوكي. بعد هيك شو بهرب وهيناكو بتلحقه وبتواجهه وجها لوجه، وهون بنكتشف إنه هو اللي أعطاها الكبسولات الحمراء، وهناك بتحول شو لوحش وبتضطر تقاتله. بعد المعركة اللي دارت بينهم كوتويوكي بظهر وبيحكي إنه هيناكو صارت إله، بس شو برد عليه وبقول إنها شريكته وإنها دايما إله وإنه راح يعطيه إياها كإعارة. هيناكو بتحكي له لا تظلك تعاملني كشيء. بعد هيك بتفقوا إنهم يكونوا أصدقاء. النهاية شكلها هادي، بس مشهد ما بعد النهاية هو اللي بيكسر القلب، لأنه هيناكو ظهرت بوجه مشوه تحت الدرج وكانت تبكي وتترجى لأنها تحولت للإشي اللي كانت طول عمرها تحتقره، لأنها كانت تستنى حدا يمد إيده إلها ويسمعها، بس الكل كان دايس عليها وعلى كيانها. وهذا تبين من خلال المشهد لما حدا دعس على وجهها، وبهيك بتكون هناك انحبست جوات نفسها للأبد وكانت عاجزة إنها تتحرر. هاي النهاية كل إشي حوالين هيناكو صار هادي بشكل غريب، واللي بيعتبروها كثير من اللاعبين النهاية الحقيقية. هيناكو بتوصل لمرحلة مواجهة صريحة مع حالها، بتكتشف إنها ما كانت قاعدة بتعيش الحياة اللي بتمثلها فعلا. كل الضغط اللي أجا من عائلتها زي التقاليد والتوقعات وحتى من المجتمع حواليها خلى هيناكو تمشي بطريق ما كانت مقتنعة فيه من الأساس. صحيح اللعبة ما بتحكي حرفيا إنها كانت رافضة الزواج، بس هي كانت محاصرة بخيارات ما كانت مناسبة إلها، وإنها وافقت عشان ترضي غيرها مش حالها. بهاي النهاية هيناكو ما بتهرب ولا بتقاوم، بس بتختار تصير واعية أكثر، وهذا الوعي بخليها تحرر حالها من اللعنة اللي لزقت فيها من أول اللعبة، زي الأصوات اللي كانت تسمعها والتمثيل اللي كانت مجبورة عليه والقيود اللي كانت حابسيتها. كانت دايما تسمع صوت بحكي لها لازم تكوني هيك عشان ترضيهم، بس بالنهاية عرفت إنها مش مجبورة تكون زي ما بدهم الناس، واختارت إنها تعيش بطريقتها. بعدين هيناكو بترجع لشخصيتها الحقيقية وبتتقبل النسخة الثانية منها اللي هي نسخة الثعلب، وبتصير عايشة معها بسلام بدون أي صراع. وهذا هو أهم شيء بالقصة، إنها بطلت تايهة بين شخصيتين وصارت متصالحة مع حالها وكل جزء فيها. أما كوتويوكي فدوره مش مجرد شخصية جانبية. من خلال المصادر الرسمية بنعرف إنه من سلالة فوكس، وكان دائما حواليها كرمز وأحيانا كداعم حقيقي، وفعليا ما كان واضح إنه أنقذها بشكل مباشر، بس في كثير تفسيرات بتشوف إنه وجوده بجانبها ساعدها تلاقي السلام اللي كانت تدور عليه. وفي النهاية بتوصلها رسالة من كوتويوكي بيقول فيها إنه هو كمان بلش يواجه نفسه ويحاول يعيش بصدق، وبده يتعامل مع مشاعره بطريقة واقعية وبسيطة بعيدا عن التوقعات أو الصور اللي حاول يلبسها لحاله. وهيك بتكون النهاية خلصت على هدوء بلدة إيبيسوغاوكا وهيناكو. هاي اللعبة زي باقي أجزاء السلسلة فيها نهاية سرية ومجنونة اسمها غزو الفضاء العظيم. النهاية هاي مش درامية ولا حزينة، بالعكس كلها عبارة عن مزحة ومقدمة بأسلوب أفلام الخيال العلمي القديمة، كأنك بتحضر فيلم من الستينات عن المخلوقات الفضائية. وعشان تفتح النهاية لازم تكون مخلص اللعبة وتبدأ اللعبة مرة ثانية نيو جيم بلس، ولازم تكون محتفظ ببعض الأشياء اللي جمعتها أول مرة. وبعد هيك لازم تعمل خطوات معينة، مثل إنك تروح على مكان في البلدة وتسمع بث إذاعي غريب من الراديو بيحكي عن مخلوقات فضائية، تلم 3 ملصقات لفيلم خيالي اسمه غزو الفضاء العظيم وتجمعهم بالترتيب الصحيح، وبعدين تلاقي مراجعة مكتوبة عن الفيلم وتحطها في مكان معين قريب من متجر تشيزوريا. بس تعمل هاي الخطوات اللعبة فجأة بتعرض نهاية سرية وبطلع مشهد مرسوم بأسلوب القصص المصورة، بيحكوا عن نظريات فضائيين وبكونوا يسألوا بعض مين فينا ممكن يكون مخلوق فضائي متنكر، وببدأوا يحكوا أسرار محرجة عن حالهم عشان يثبتوا إنهم بشر حقيقيين. الجو بيكون ساخر ومضحك، وبالنهاية بنشوف صحن طائر فوق بلدة إيبيسوغاوكا، وهيك بتنتهي النهاية السرية. طبعا هاي النهاية ما إلها علاقة بالقصة الأصلية، هي مجرد فقرة سرية حطوها المطورين كنوع من المتعة أو مفاجأة للناس اللي بتحب تكتشف كل شيء داخل اللعبة.
وهيك أصدقائي بنكون غطينا قصة سايلنت هيل أف من أولها لآخرها بكل تفاصيلها ونهاياتها، من اللحظات الدرامية لرمزيات اللعبة والشخصيات. احكوا لنا بالتعليقات أي نهاية حسيتوا إنها أقوى، وشو رأيكم برسالة اللعبة؟ هل فعلا كانت تجربة تستحق الانتظار؟ وإذا عجبك الفيديو لا تنسى تحط لايك وتشترك بالقناة وفعل جرس التنبيهات عشان يوصلك كل جديد أول بأول. بشوفكم بالفيديو الجاي إن شاء الله، والسلام عليكم.